ممنوع حاجة اللي ننتجها أنا ممنوع تجي من الخارج، بصح بشرط أنني نحترم الذوق تاع المواطن والجودة. كاين الإنتاج وطني اليوم حتى بالنسبة للكونتوار، كاين الإنتاج نتاع الرخام، كاين الإنتاج نتاع لو كري كيما هذا، هذه راه حتى في طمراس راه في إنتاج تاع لو كري وتاع إن شاء الله. الرئيس تبون أشرف يوم الثلاثاء الماضي على تدشين الطبعة 30 لمعرض الإنتاج الجزائري المقام بقصر المعارض تحت شعار نحو تحقيق نمو اقتصادي قوي متفتح، بمشاركة حوالي 600 مؤسسة جزائرية. الرئيس تبون أكد عزم الدولة لدى وقوفه بعدد من الأجنحة على توفير التسهيلات اللازمة لاقتحام السوق الإفريقية. حماية المنتوج الوطني يجب أن ترافقه جودة في النوعية ترقى إلى ذوق المستهلك، وتمكن من توفير على الأقل من 55 إلى 75% من حاجيات السوق الوطنية. المتعاملون الاقتصاديون بوسعهم طالبوا مساحات قد تصل إلى 5000 متر مربع لعرض وتسويق المنتوج الوطني بكل من موريتانيا والنيجر والسنغال. كما يمكن أيضاً اقتحام سوق الاتحاد الأوروبي. بالنسبة للأجهزة الإلكترومنزلية المعروفة بنوعيتها الممتازة، الرئيس تبون دعا المتعاملين الاقتصاديين إلى التبليغ عن كل محاولات المساس بمؤسساتهم بشكل غير قانوني، وأكد أن عهد التركيب في الجزائر انتهى، والوقت حان لأن تصبح الجزائر بلداً مصنعاً، وهو ما كان شعار سنة 2022. الدولة ستدعم كل من يساهم في دعم الاقتصاد الوطني ورفع مداخيل الخزينة العمومية، حيث يمكن تحقيق أزيد من 15 مليار دولار من الصادرات خارج المحروقات. الرئيس تبون شدد على ضرورة رفع مستويات الإنتاج بمنجم الحديد لغار جبيلات في أقرب الآجال، مع الإسراع في إنجاز السكة الحديدية بالمنطقة. الجزائر ستستثمر في مادة الفوسفات التي تعتبر منتوجاً هاماً جداً بسبب التذبذب الذي تعرفه السوق الدولية في هذا المجال. الدولة تسعى إلى تغطية حاجيات السوق الوطنية من الأدوية بنسبة تتراوح من 40 إلى 50%، والوصول إلى صناعة صيدلانية تحمي السيادة الوطنية في مجال الصحة. الجزائر تنتج حالياً قرابة 102 مليار متر مكعب من الغاز، تستهلك نصفه محلياً، ونتمنى أن نصل خلال 2023 إلى إنتاج 100 مليار متر مكعب من الغاز الموجه فقط للتصدير. زيرتوب، أول قناة إلكترونية في الجزائر.